البيجامه ديال بيني مود. بيني مود PENNY MOOD. عندهم بيجامات زوينين، هادو غويلين شويه، ماشي غويلين بزاف ولكن هادو تمام. وكاينين الاخرين اللي رطبين ديال كل نهار تلبسي وتعاودي على خاطرك ديال تويستانا. الماسكارا ديال شو عرفتي شو هادو راه ديالي باش نقول لكم، هادو راه سي با لي فوسيل. الماسكارا ديال ميا كوزميتيك اكزاكتومون. محمد الجاردين يا خويا. بيني مود، شري لمراتك. ما سماريتي غير اليوم درنا مكياج مسمر. Je t'ai vu à Sultana Spa. Shukran. Maya, quel conseil tu peux donner à une jeune fille qui est très timide, qui a beaucoup de mal à s'imposer devant sa famille, qui la rabaisse constamment et qui lui font toujours la remarque timidité? حبيبه تدخلي ديري des cours de théâtre. Les cours de théâtre vont sauver ta vie. والله بنيتي ما درتي لي cours de théâtre غادي تبقاي هكا حياتك كامله. غتبقاي هكاك حياتك كامله، ما تقدري تدافعي على راسك، ما تزعمي تجاوبي لا في الخدمه ولا في الحياه العاديه. D'ici Mia Cosmétique, 10% pour la fête des mères en venant de la part de Maya. Exactement. خديت بيجاما بيني مود تويستانا موفيز كاليتي، شريتها هاد والله اختي الله حرام عليك. بيني مود انا كنلبسهم نو سمحي لي، bonne qualité, زوينه، je suis très satisfaite. Ou تويستانا صبن ورد. Une psychomotricienne pour travailler son estime de soi et confiance aussi, mais je trouve que le théâtre est une bonne solution, est une excellente solution. خديجة يمكن جو بونس هاد لا سمين انا سولي مريم هي تجاوبك. حبيبتي شنو نصيحتك المقبله تاع الزواج؟ ديما كنجاوبكم على هادشي. هاد السيده عظيمه راقيه عندها عقليه اوروبيه نقيه جميله غادي نزيدو ننزل. شكرا. خديجه دوموند امايا ومريم انتي اللي جاوبها. لو ماسكارا ديال ميا كوزميتيك زوينه قسما بالله الا سي اون بون مارك البنات. لا مارك دو كولاجين غادي ديري ناين تيلز كولاجين عجيب وزوين وكيصفي لكم لا بو انكور اون فوا. خويا زاك مقبله على الزواج لا ميرد فوز اتون. للاسف. سلام مايا، رايك فواحد تزوج عليا وما بغاش يطلق بعد 20 عام الزواج؟ عادي عادي، عيشي حياتك، سير بنيتي عيشي حياتك، خوي راسك، طلقي راسك. علاش كتسنيه هو يطلقك؟ راه اوجوردي المحكمه كتسمح لك انك تطلقي راسك، وسورتو انه عاود تزوج من حقك الا تطلقي راسك سون زوكان بروبليم. ذاك بيت رسم فريمون. ما احبك. واش سميتك الحقيقيه دي؟ سميتي الحقيقيه مريم. مريم. ملي كنكون في الطاليان كيعيطوا ليا مريم. توحش الطاليان. تشاو مريم. ويتك. مايا جيت كومبريولي اباري مون فولي تو مي بيجو. اش كيديروا لي بيجو في الدار؟ انا شرحوا لي هل يعقل ان الحوايج الثمينه بحال الذهب الماكن كيدوروا في الدار؟ انا بعد من النهار عقلت على راسي ما ميغ الذهب كله دايره في البنكه، ومره في الشهر كتمشي كتجيب داكشي اللي كتلبس وتبديله، سيتادير عندها الكروميطه البجدي بي راك عارفين العيالات شحال هادي كان ضروري كاين لا غورمي لا ريفيير ودبليج لا مونطر وجوج طوينكات كتبدل بهم وجوج سنيسلات كتبدل بهم ولي باك كدير ماميغنا عمرها. الدريات ما تبقاوش ديروا هنا وهنا سي تري تشيب. اون باغ اون شوفاليير فهاد اليد هادي اللي فيها المكانه كدير اون شوفاليير، واليد الاخرى كدير هادشي دي فوا كدير شوفالير دي فوا كدير لاليونس ديالها. اليد الاخرى دايره خويتم الفرع هنايا دبيليج ولا جوج. عقلتو كانوا على مود دوك ديال 3 فيهم الالوان صافي كدوز بهم شهير. ثاني ملي كتبغي تبدلهم كتمشي للبنكه كتدخل كتحل الكوفر ديالها كتبدل وكتعاود دير. شكون اللي باقي في هذا الوقت في 2021 ولا لا كريز و اون في دون كاينه لا سيكوريتي وتخلي ذهبك في الدار وماكنك في الدار؟ حسنا ما غير كيكذب وقاصد يخليك. عمدا السلام. Je savais pas والله on peut pas déposer de l'or à la banque en France. Maya. Ah je ne savais
مي فوزافي كاينين هذوك لي كوفر الله يهديك تولو ان كوفر راني حطي فيه اللي عجبك تسطيتي غترجعي ديري لي كور دو دانس وي قريبا غنرجعو لي كور دو دانس. شنو نصيحتك اللي بغات تنقص من الوزن؟ عاوني بالون كور ديما خاص ضروري ما تعاوني بالون كور. الماكله الصحيه والرياضه الرياضه احسن شيء لبس اللؤلؤ. انا كنلبسها النقره بقيت كاع كنلبس الذهب وما عنديش شي حاجه كثيره زعما جو ني جامي ايتي تري فان. Je mange quoi en soir, ce soir en diète كنفطر مزيان دابا غادي ناكل dans 30 minutes غنسالي معكم عندي ان بوتي لو واحد الحوته دو لو غنديرها او فور وغندير معاها دي ليغوم غندير خيزو قريعه سوتي وشي شويه ديال لوري جو بونس جو انترميتون حتى هو سا مارش تري بيان. مايا فين كديري لي كور بغيت ندخل اون سال سيل فو بلي وغير صبروا السيمانه الجايه نحط لكم لي ديتاي. مايا بدلتي عقليتي للافضل انت انسانه قويه الله يحفظك. Tu penses quoi de ce que a fait à Yasmine DHD? J'ai pas aimé. Je n'ai pas du tout apprécié. حتى انا في حالك كنلبس النقره والماركات الهاديه الحقيقه. الوقت انا بعدا بالنسبه ليا ماشي الوقت ديال الذهب وما نديروش باش ما نتفقسش باسكو شحال من مره طاحت لي غورميطه لو ريسك ديتر فولي باسكو واحد المره كان عندي داك الذهيباب وداكشي الصغيور وديال مي زونفون وقشطاتني واحد لا فام دو ميناج. اختي مالكم على ستريس اللي عنده الذهب يدير الكفر د البنكه اللي ولا ديروه بحالي حط النقره سهلات الهضره. انا بان انا غنحط لك لا مارك دو كولاجين que tu vas devoir acheter #9tails. tu achète 2 boîtes ديال لو ماسك خدي 2 boîtes ديال الكولاجين 9tails ماروك خدي 2 boîtes وديريه chaque soir ديريه ورديه يا الخبار دون 2 سيمين. دابا هذاك لو ماسك ديال 9tails بلاتي انا جاي الله لا تحركوش جاغيب الله جلي اي voilà. Alors je te conseille دابا اللي بغى لي كونساي غادي تاخدي جوج من هادو داكوغ راه كيدير 300 درهم غتاخدي جوج بواطات كل بواطه فيها 4 ديال لي ماسك ولا 5 والله ما عقلت. غتستعملي الماسك اللي غتلقايه لداخل غتخليه واحد نص ساعه في وجهك وما تغسليش وجهك غيبقى لك الكولاجين. ديري شويه د لي مساج غادي تلقاي في الصفحه ديالهم اللي طاقيت لك انا نعاود نطاقيها لك. كتقولوا عليا هضره زوينه شفتكم انا راه ما مولفاش انا خصني شويه د المعيور شويه السبان باش نرتاح. فين كيتباع دخلوا للصفحه ديالهم وكومونديو من عندهم راه غتلقاو كلشي واضح وسورتو داخل الصيف والله ما تهليتو في وجهكم حتى كيدخل شهر 9 كوين لولا سيريو. شوفوا الحاجه كتصدق الحاجه زوينه كنقولها وانا مقتنعه وعجبني الحال. هو ايبانغلي راسي فوالا دونك غادي تشوي فريمون ترو ميمي الله يحفظك فريمون اكسترا لو ماسك تو لي برودوي لا هادو 9tails توب. الوغ دابا باغ اكزومبل هانتي شريتيه غيوصلك مثلا نهار 3 غادي ديري لو ماسك لداخل غتلقاي باقي فيه الكولاجين غتلقاي باقي دو سيروم لداخل غديريه في الثلاجه بعد بالليل صافي درتي لو ماسك حيدتيه ديري ان مساج غتلقاي في الصفحه ديالهم كيفيه ديري المساج. فيقي الصباح غسلي وجهك ديري ليكرون توتال ديالك ولا ديري المهم ديري سكو تو لابيتود دو فير ضروري من ليكرون توتال اوكي. لو سوار تاني صافي غسلتي وجهك ولا دوشتي غتلقاي لداخل غتكوني درتي في الثلاجه داكشي اللي بقى لداخل
غتكبي بحال هكا، غتعاودي تشدي وديري لا ميم شوز وناسي. تاني بقاي غادا هكاك واحد 10 ايام ولا 15 يوم، ديري التصويره افون ابخي ردي عليا الخبر، كتحسي بلا ديفيرونس. ماشي حتى كتحطي الفون دو تان ولا كتحطي الماكياج ولا سي اكستراوردينير. مثلا ديري واحد 15 جوغ هذا، ديري واحد 15 يوم ديال الالوي فيرا، سيري شري الالوي فيرا بور 99.99 ديال الالوي فيرا، داكور. ديري واحد 15 يوم كل ليله الالوي فيرا. تاني دوزي واحد تاني وانتي غادا مثلا ديري، خاص ما تكونش عندك البشره ا بروبليم. الا كانت عندك لا بوساج تقدري ديري واحد 15 جوغ ديال السيروم ديال لاسيد هيالورونيك ديال 100 كوسميتيك عندهم. بلاتي نوريك الله فين هو. فوالا اللي بقى شوفوا راه ما تهلاي في سنانك غيبقاي زوينين، تهليتي في لابو ديالك غتبقى زوينه، مي ياكتي علاه غتاكل الدق، سي تو طافي نورمال. مثلا دوزي واحد ثاني قلنا 15 يوم غديري هذا ياك تبعي ليه، من بعد ديري 15 يوم ديال الوي فيرا طبيعيه مزيان. ثاني دوز هاد 15 يوم ديال الوي فيرا، خدي هذا ديال 100 كوسميتيك، كلشي كيشكروا، راه كاتبين عليه دي كومونتير في لي باج كيشكروا بزاف. لاسيد هيالورونيك الوجه حتى هو غيطلع ويتجبد لك وهي غادا. ما جيتيش تهلاي في وجهك، شكون غيتهلا لك فيه؟ راه بغيتو ولا كرهتو وجهك، التبسيمه ديالك، شعرك، وهي التبنيده الاولى باش كتقابلي المجتمع. للاسف كان وجهك مشقق وما عاطيش، ما كيوحيش بانكم بون سونتي، ما مهلياش فيه. للاسف بما اننا في واحد لا سوسيتي دابارونس كيتحكم عليك، واخا تكوني سوبر ميغا انتيليجونت تجي تبوستولي في ان بوست وحده مكلخه ولكن توته وعاطيه ونيكال كتشد البوست، وانت اللي بوكو بلوز انتيليجونت كال، ولكن حيت توي نيغليجي ولا كيبان وجهك فاتيغي ولا كيبان عندك لي غيد وجه، باسكو الوجه ملي كيبدا يهبط تو دون واحد لاسبي فاتيغي. il n'inspire pas les gens على انه يزعم. واش فهمتيش بغيت جيسبر تكوني فهمتيني اش بغيت نقول. لابارونس في العالم اللي كنعيشوا فيه حنا للاسف، كنعاود نقولها للاسف مهمه بزاف. تقراي وتكاسكي على وجهك وتكاسكي على الحوايج باش يلاه تلقاي ديك البلاصه اللي كتستاهلي. الا عند راسك طون انتيليجونس بوحده في هذا الوقت هي اللي خدامه. Maya, je sais pas si tu l'as déjà dit. Oui, je vous ai déjà ماشي لي جي انا كناخذ الكولاجين سي، بلاتي نمشي نجيبو لكم حتى هو واخا بلاتي، ونوريكم داكشي اللي كندير اللي يصلح لكم ليقوه بلاتي. الله يا جناتي. فوالا بالنسبه اللي كيدير الرياضه غنقول لكم حيتاش هذا فيه البي سي ا، ضروري ما تكوني كديري الرياضه. فيه الكولاجين، الجلوتامين والكولاجين. الوغ بالنسبه اللي كيتريض هذا الى اكسيلون، كيتباع في اكسبيرفيت، طريق جديده اون فاس مع كيتايا في الشوكه. هذا اكسيلون بالنسبه اللي كيتريض مزيان. لا البنات اللي قالت لهم ما تضيعوش فلوسكم في هادشي، ضربون في فيخات، هذا هو الحل الوحيد. وهاتي نفختي ولا كاليتي د لابو والطبايع، شتي هنا زقلتي، هنا كتخربقي. او بيان عندكم لو كولاجين سي، هذا سي دو كولاجين، وكاين لا فيتامين سي، هذا ما عرفتش شريتو من بروكسل ولا وي هذا سالا في اكسبيراسيون لو 1 2021. والله تنكملو بالله، خديت يمكن شي عامين هادي. فوالا والله تنكملو نورمالمون. راه كيديروا هاد لي دات هادو راه ماشي زعما 100% هكا، كيقول لك زعما بوفي كوميم كونسومي ان مومون، داكوغ. دونك البنات الدراري تهلاو في لابو ديالكم. بالنسبه للشعر فين الاحسن الكيراتين والبروتين، كلهم زوينين، كلشي زوين.
شحال هادي خديت هاد الكولاجين، لا علاقة ما زوينش. تبعتيها اختي واحد شهر ونص ولا شهرين، كتشربي واحد 2 عطور د الماء على الاقل في النهار، كديري دي غوماج لوجهك. سردي ليا اش كديري لوجهك. كتساليو معايا، الواحد كيدير حاجه وحده وما كيكملش الشوار داكشي اللي خاصو يدار، وكيقول لك لا ما زوينش. وميمكنش بحال شي وحده كدير لي غوماج وكدير كلشي ما كديرش لي كرون توتال، وميمكنش. خاصك تحافظي وجهك من اشعه الشمس اللي كتكون مجهده. راه كاين اللي خاصك تضربي 6 شهور وعام وانتي كتاخدي في هادشي باش يعطيك الو فيرا بور. و اسكو جو بو لا تروفي في لي بارافارماسي. تقدري ديري اونيفير بارا ديسكونت وتوصلك حتى للدار، تلقايها عندهم. هادشي راه البنات والولاد، راه ماشي غير البنات، الدراري حتى الدراري اللي كيسبوني شكرا جزيلا، حيت كان حماقني، جادور تسبوني، جادور تسبوني، انا ما كنرتاح حتى كتسبوني. نقدروا نلقاو البيوتين والبيبونتين في المغرب للشعر؟ ما كاينش للاسف. البيوتين والبيبونتين في ما ينوض يجيبهم، راه عندي في هذاك الصاك. انا مخليه شي حاجه ليا باسكو باغا نعاود ندير اونكور اون كور مني غي بور لا شوت دو شوفو ابخي لاكوشمون. جوستومون البنات كنصحكم، وبزاف البنات داروها ملي سمعوني قلتها، وصيفطوا ليا كلهم دي ميساج فرحانين وعاجبهم الحال بزاف. لا بيوتين اي لا بيبونتين هادو كتشري 3 البواطات من لي زانجيكسيون ديال لا بيوتين، 3 بواطات ديال لي زانجيكسيون ديال بيبونتين، كيتباعوا في فرنسا سون اوردونونس، يعني في لا فارماسي كيعطيوهم لكم سون اوردونونس. غادي يوصلوك للمغرب، شوفي شكون يجيبهم لك. كديري اون انجيكسيون ديال البيوتين، اون انجيكسيون ديال بيبونتين، كداو شي فرمليه ديال الدرب، كتخلطيهم وكيدقوا عند لانفيرميير. كديري 3 انجيكسيون لمده 6 سيمانات، 3 انجيكسيون بار سيمين بوندون 6 سيمين. سينون راه قالت لي دينا الناس قال لك كاينين لا بيبونتين اون كومبريمي. انا عندي مي جابتهم لي واحد البنت صاحبتي من فرنسا، جو نسي با اسكي زيكزيستو ماروك او با. ان توكا انا كنقول لكم الحاجه اللي جربت وصدقات ليا هي اللي نقولها. بنات لي شو كون شفتي اختي شحال توحشتكم انا، اختي عاتقه الغزاله، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. اوكان ايفي سيكوندير اي نا با ايتي. ما عندك حتى شي مشكل صحه سولي الطبيب، على سولو الطبيب ديالكم. دينا لي دو بيوتين اي بيبونتين كاينين اون كومبريمي في المغرب، تو سور؟ ان بون chirurgien plasticien s'il te plaît مايا. او شنو الجديد اللي وجدتي الجمهور ديالك؟ وحنا عاد بادين لا سيزون، صبروا شويه. Salam, dis-moi, t'as pas une astuce pour avoir plus de volume fesses? Fais des squats. ou là ديري لو ليفتين كولومبيان في شي سبا. مثلا الا كنتي في كازا، هذاك السلطانه اللي كنمشي لعندهم، دايرين اون بروموسيون 6 ديال لي سيونس ديال لو ليفتين كولومبيان ا 1500 درهم، مزيانه. Je pense Dina les injections sont mieux. مايا ان دونتيست بور لو سورير جونجيفال. عافاكم ملي طرحوا عليا اسئله عطوني المدينه فين. سي كوا لو ماسكارا؟ سي لو ماسكارا ديال ميا كوسميتيك. ولو روج على ليفر ديالي حتى هو ديال ميا كوسميتيك. والله ما عرفت النمره. الا مشيتو لميا كوسميتيك قولوا لهم غير العكر اللي كانت دايره مايا البارح راه يعطيوه لكم. Bien sûr, mais encore les injections احسن. كيبقى راجلك دينا il va mieux. Maya, علاش tu t'es pas installée en France? Parce que je ne sais pas encore où j'ai envie de m'installer pour de vrai. Je ne vais pas changer ma vie. انا مازال متاكداش فين باغا نرسي. Parce que pour le moment je ne sais pas où est-ce que j'ai envie de m'installer pour la fin de mes jours. مازال ما عرفتش.
Maya, aurais-tu un bon dermatologue sur Paris? Eh ben, je te conseille انك تدخلي عند Dina Beauty Paris. راه هي كاينه معنا في اللايف. Dina Beauty Paris et tu make-up artiste متخصصه في الشعر لي كولوراسيون المشيطه د العروسات اي تو et en même temps اي حاجه خصاتك في باريس tout ce qui est beauté غتنفعك. ها هي معنا Dina Beauty Paris. Comment ça? Il va mieux, oh là là, je commence à en sortir. Dina, ma chérie, tu as aussi le Covid, Habiba, c'est pas grave, ma chérie. C'est pas grave, انت حيدتي عليك. ليلو روكسي عندهم قولي لهم غير لاسيد هيالورونيك الا مشيتي للمغازان غتلقايها فيها اون كور دو 14 جور. Biarritz. Dentiste à me recommander. Arabat, non, je connais pas Arabat. On a souffert, tu peux pas savoir, mais alhamdoulilah, tu sais, Maya, la rhino cette semaine, Inch'Allah. No way! Non, Dina, t'es pas sérieuse. Non, tu vas le faire cette semaine. Enfin, tu vas te faire plaisir. بصحتك يا حبيبي. دونتيست سور كازا اللي كنخدم اللي كتصاوب لبنتي واللي كنمشي عندها كندير عندها تو لي سوان. دكتور امينه العمراني غديري دونتال سبا اكاديمي. انا بور موا يديها كي العسل على فمي ولا فم بنتي الا دور بنتي دارت لي باغ عندها وهي اللي كتصوب بحال لي فاسيت ديالي. هي الوحيده اللي كتعرف اللي عندها لا ماشين باش كيتصوبوا هاد لي فاسيت بحال لي فاسيت اللي عندي لي ناتوريل. دونتال سبا اكاديمي دكتور امينه العمراني. ليكرون توتال هاد بزاف الناس كيشكروا هذاك ايسيدين غادي تلقاوه في اونيفير باراديس. كنت الا بغيتي تكوني جالسه في دارك يوصلك حتى للدار بلا ما تمشي وتخرجي وتقلبي ليه. Tu as vu la poupée Barbie qui te ressemble de ouf. Oui, عجبني الحال, ça m'a fait plaisir. Donc, ma bonsoir Maya. شنو فانا sur Paris car j'aimerais faire ma poitrine. انا ما بقيتش نقدر ننصحكم pour la chirurgie esthétique د الكروش والبزازل وداك الشيء لان في الصراحه سي كومبليكي. واحد السيده في تطوان توفات. بون ما عرفتش بون سمحوا لي ماشي شغل نقول اش وقع. beaucoup de femmes perdent la vie زعما كنسمعوا هذا الشيء في ليبو. الله يعطيكم السر. انا دوبي ان مومون ما نقدرش نشجعكم على لا شيروجي استيتيك داكشي اللي فيه البنج. انا ما تبقاوش تسولوني على داكشي اللي فيه البنج. الله يسهل عليكم. لا شيروجي لا ميديسين استيتيك سون دولور افيك بليزير نجاوبكم. ولكن باش نقول لك سيري عند الطبيب ولا هاد الطبيب وداكشي فيه البنج صدقي مودعه وانا ما نسمحش لراسي. لا اختي عندي مشكل الهالات السوداء. سيري عند الديرماتو بوتيت غادي يخصك اون انجيكسيون. Dermato sur Rabat, aucune idée. Comment se comporter avec une collègue de travail qui te jette des sorts؟ عادي هادشي. هي الجيت toi tu jettes. هي كدير لك السحور وانت خلطي لها شي تخرا الغبره ديال الجفاف مع شويه د القطران كباها على تاهي. هي تبغي تمرضك مرضي موا 100 فوا بلوس. Tu as raison, ne parle pas de l'hypothèse qui sont morts. Ben oui, je ne peux plus. J'ai décidé depuis quelques mois de ne plus vous donner l'esmia. Voilà, je vous encourage à... j'ai fait une liposuction anesthésie locale et je vous encourage pas. Merde. المشكل ديال لي بوين دو غوسور كيتحيدوا باللازر. الا كنتي في كازا دخلي عند دوك في دوا غتلقاي جميع المعلومات. حتى تبييض المناطق الحساسه كاينين داك خيم مهمين بزاف.
واحد البنت دارت ميكرو بليدينغ وما عجبهاش، ديري لازير كيتحيد باللازير. مايا الكسوه الزرقاء اللي لبستي اليوم منين عارفه؟ كادو، جاتني كادو. الماسكارا من عند ميا كوزميتيك، راهم في بولفار المسيره. لي فيرجيتور الا مشاو حتى بيضو ما عندهمش الحل، كونوا متاكدين طرت ولا نزلت ولا ما عرفت اش درتو. لي فيرجيتور اون فوا كيبيضو il n'y a pas de solution، ما تبقاوش تخسروا فلوسكم. شنو رايك في دغا فاسيال؟ جادور، سي ان سوان اللي مفروض ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يدار مره في الشهر، مره في الشهر ضروري من لي دغا فاسيال. ليبو كافيتاسيون دو فونتر، شنو طون اوبينيون؟ مزيانه هاد لي ماشين كلهم زوينين، هادشي خاصو المداومه. إدغا فاسيال سور باري، دخلي عند دينا بيوتي باري، هي اللي تنفعك. انا كنمشي عند والد سلاين زوينين، مي دينا تقدر تنعتلك فين. هيا معنا دينا، tu peux lui demander. Attends, je vais la taguer, je vais l'épingler. Voilà. اللي بغى شي حاجه ديال لا بوتي في باري، هي دينا دخلوا عندها، abonnez-vous chez elle et elle vous envoie tous les détails. فين نلقاو كوسميتيك تاع الماسكارا؟ ميا كوسميتيك، شارع المسيره ولا المول ديال سميتو مارينا. ما هي اي ولايه جايه لها الامريكان، جاي الولايات بزاف. عندي ان تور فيه واشنطن، مريم العماري. سولي دينا بيوتي باغي، هي تقول لك فين ديري لازر باش تحيدي داك الميكرو بليدينغ اللي ما يعجبكش. Come to Canada, c'est prévu, c'est prévu, c'est prévu Canada. كيفاش كتجيك العيشه في ميريكان؟ ميريكان عمري ما عشت فيه اكثر من 20 يوم، ماكسيموم ديالي بقيت 20 يوم، ديما الماكسيموم هي 20 جوغ. وما كنمشيش يعني عايشه، كنمشي اوطون سوا كندير خدمه خفيفه وكندخل بحالاتي، و لو ريست سي دي فاكونس. دونك ما نقدرش نقول لك العيشه في ميريكان كي دايره. ما ما عشتش تما اكثر من 20 يوم باش نعطيك المفيد. عندك شي اختك صغيره؟ ما يلا انا هي الصغيره جايه نيويورك. نيويورك يمكن غادي نمشي لها غير بوغ اون بتيت فيزيت، مي ما فيهاش شي بلاصه اللي قنعتني باش نخدم فيها. نيويورك لا، ولكن غاديو لفيرجينيا كا ولا ما كا. دينا ام اي 14 دينا كدير لك لو ليساج. دخلوا عند دينا وصيفطي لها هادشي اللي كتبتي هنايا. وكي جاتك العيشه في الامارات؟ الامارات ما جلستش فيها حتى اكثر من 20 يوم. اورلاندو وي، غنجي لاورلاندو. فيغاس بوسيبل. ناديه انا غنجي لفيغاس، دكتور مي رابلي. كيفاش تجيك العيشه في المغرب بالضبط في الدار البيضاء؟ واش غادي نقول لك؟ او كوثر انتي في فيرجينيا؟ ايوا اختي ام كامين. دائما ندخلو لشي نادي تاع الكره مزيان. الله يسهل لك، انا عندي موعد الاسبوع الجاي. شفت بطن خلعتيني، اختي نخلعك. بغيتي لا فيغيتي والله ما نشجعك. ما خطي الا كانت عندك ديك الشي مجهد، داك الشي كتير، ديك الكرش متقله عليك على قلبك، ديك الكرش كدير لك المشاكل في الظهر، ديك الكرش ما فيها ما يتجمع بالرياضه، نقدر نقول لك وي خاصك دير دوزي لا شيرورجي استيتيك. اما الا كان عندك شي كرش د الولاده وشي مهرهره وسميتو، الحمد لله وشكريه وصافي. الصراحه ما نشجعكش ما نشجعكش ما نشجعكش. ولينا كان غلط درتو حتى انا.
شي بلاصه في دبي مزيانه ورخيصه اللي نحيد لك، واش عافاك اوكين ايدي. ريم حبيبه ديالي الغزاله ما كوبين. Vous n'avez pas répondu à ma question concernant l'écran. قلت لك ça dépend. ولاو دابا دي زيكرون خرجت هذيك لا مارك اسدين كلشي كيشكرها، واخا انا مازال ما جربتهاش. انا كندير كينو. كتجيني نوغي، كيجيني ان ايكرون توتال نوريسون، كنديرو كنخرج ندير سبور ديالي في الشميشه سون اوكان بروبليم. اي كندير بيوديرما حتى هو زوين، توشي سيك، يعني كديريه وجهك كيبقى ناشف، ما كيبقاش مزعلك. وما تنساوش ملي تشريو ليكرون توتال شريو ديال العينين، لان ليكرون توتال الوجه ملي كتقربيه لعينيك كيتحرقوك، كيخسر لك المكياج. دونك ديال العينين كيتباعوا دي بوتي توب ديال ليكرون توتال بحال مثلا ديال كينو كونتور دي زيو، كديرو في الكونتور دي زيو، اي لو ريست كديري ليكرون توتال ديالك. كاين شي حد كيدير لي دغافاسيل مزيان في كازا، كاين هذاك لو سبا سلطانه اللي كنمشي عنده مره في السيمانه، مخير وفيه بروموسيون. ريم قالت لي شو، ريم هي اللي عكرات لي، قالت لي مايا جادور طون روج ا ليغ، كي سي كي تو لا ابليكا لي السيمو. شي مسمومه بغيت نتسمم معاك، لا حبيبه انتي حامله واحله في روحك، ما كوبين شيري الزوينه هي اللي عكرات ليا. الله يخليك لي يا ريم، جو تادور حبيبه، الله يحفظك والله يفكك على خير. شحال كيخلصوا الكوفر في لابونك؟ العام ماشي شي حاجه كثيره على داكشي اللي غديري فيه، راه ماشي شي حاجه كثيره، سيري سولي البنكه ديالك. يلا زيدوني ثاني شي سؤال نجاوبكم. Is the water tu peux le mettre même sur le contour des yeux. Ok d'accord, parce que ما جربتش هاد لا مارك. هيدرافاسيال ديريه وانتي اونسانت بيان سور، جو بونس كو ما فيهش شي حاجه اللي غضرك، او كونترير. الهام حنا باقيين كنقادو لي دات، ان شاء الله لا سيمين بروشين غادي نصاوبوا لي دات، ومن بعد غنبوستي لكم كلشي. tu mets un mascara ou fossile mascara. اش قلت لكم راه ما بقيتش كندير شي حاجه اخرى من غير واخا الكريم ما سر جمالك. تاع حرميه اللي فيها هادرك كتقول لك طيبوبه قلبي وروحي الحلوه، كاين لا طيبوبه قلبي لا روحي الحلوه، كاين حتى حرميه اللي فيها. قالت لكم هانتوما ماسكارا elle ne met pas de fossile، لا خاصكم تتبعوا غوفيتالاش يا عباد الله، واعر بزاف. كتقول لك امني كتحبسيه راه صافي ما كيبقاوش شفارك يطوالو، سي نورمال. كتحبسي ليه السيروم باش كتغدي شفارك، نهار غتحبسي ليه التغذيه، نهار غتحبسي التغذيه لشفارك ما يبقاوش يطوالو بنفس الطريقه، وما يبقاوش كتاف بحال نفس الطريقه اللي كتكوني كديري لهم ان سيروم. دونك اللي مع الحكان السنان مع كدوزي داك السيروم ديال غوفيتالاش لشفارك طوط طافي. في ما تضربي لي شو ها. لا بو غراس ما كيخصهاش الزيت، لا بو غراس كيخصها الماء. علاش كنقول لكم ان الكولاجين ديال ناينتيلز اي هذا الكولاجين ديال ناينتيز غادي يقاد لك التوزيع ديال السيبوم في وجهك، ما غيبقاش وجهك مزعلك، ما يبقاش وجهك خاصك تغدي تعطيه الماء، وجهك مزيت وتزيد ديري ليه دي برودوي فيهم الزيت. سي نورمال ما يطرطق لك الحبوب، دونك وجهك مزيت كديري ليه هذا الكولاجين باش كيغدي لك البشره ديالك وكيصفيها لك. الله يعطينا بحال هاد شنو هو. Le Revitalage se trouve en para, oui. تقدري تشري من عند Univers Paradiscount sans problème. يوصلك حتى للدار. البيجاما اللي لابسه هذا البيجاما و لا نويزيت والبينوار ديالها بيني مود. الشفار سي بحال واخا بلاتي نجيبو لكم. الله
هذا نسيت والماسكارا ديالو بلاتي البنات كوم سا جو بريزونط لا غام كامله تعرفوا واش كاين فوالا عندكم لا غام كامله اولا ريفيتالاش هذا هو اللي لو سيروم اللي جو كومبرون با tu as toujours été avec la chirurgie esthétique et tu l'encourageais oui avant alhamdoulilah je fais partie des gens qui changent d'avis parce qu'il n'y a que les cons qui ne changent pas d'avis donc oui j'ai changé d'avis je ne veux plus encourager pour la chirurgie esthétique parce que je vois que كل شهر كيموتوا الناس كيموتوا العيالات في لي ليبو et je n'ai plus envie d'encourager ça كل وحده تحمل مسؤوليتها par contre j'encourage vivement sur la médecine esthétique sans chirurgie نقولها la médecine esthétique sans chirurgie ولات اليوم très à la mode فيها des gens اطباء متمكنين جدا qui arrangent les choses بلا ما تدوزي من البنج وبلا ما تدوزي في ان بلوك اوبيراتوار اوكي دونك هذا سي لو سيروم اللي كندير للشفاري شاك سوار افون دو دورمير كنحك سناني كنديرو هيا ضاعت ليا نقطه بقى فيه الحال والله وغالي لو بروبليم سي كو وي ce n'est pas donné c'est un peu cher mais ça mérite tellement كيستاهل فلوسو ويه الكوثر 20 وهادشي علاش كنهضر Donc Revitalage هذا هو لو سيروم اللي غديرو كل ليله avant de dormir et c'est tout à fait normal نهار كتحبسيه ما كيبقاوش يطوالوا كيف موالفين tout à fait normal ما تحكيش سنانك كل نهار واش فيهم كيغيوليو اوكي عندكم اوسي هذا سي لو برايمر هذا سي ان جيل برايمر ديال العوينات avant de te maquiller ولا avant de faire quoi que ce soit ديال لا ميم مارك اوكي وهذا لو ميسلير ديال الشفيرات باغ اكزومبل حيت عنده الماسكارا ديالو هانتوما دخلوا l'univers paradiscount ولا دخلوا الغلام 28 ديروا غلام 28 vous avez le choix de l'acheter soit من univers paradiscount soit من غلام 28 زعما لي دو غلام 28 هما اللي كيدخلوه للمغرب داكوغ دونك الا ما لقيتوش شي حاجه من هادشي في univers paradiscount دوزوا الغلام 28 غتلقاو كلشي غتلقاو توت لا غام عندكم الماسكارا ديالو دونك عندنا لو كوتي نورمال نوار هذا ريفيتالاج لا ميم ماركه واعره بجد انا نورمالمون مكرهتهمش كون خلصوني نيت ولكن انا هادشي كنديروه في سبيل الله بعد هادشي اللي كتشوفوا بالضبط ما مخلصاش عليه حاجه كتصدق واعره نقولها لكم دونك هاد لو بلو هذا باش كتوقفوهم وباش كتعطيو ديك لا فورم زوينه للشفار اي لي نوغير ومن بعد كديري لو كوتي نوار اوكي en France كاين في سيفورا جو بونس وي Mimi Myriam, tout ce qui est linge de maison les كتشوفوا كنشريه من Just White, c'est de la literie de luxe, c'est des trucs d'hôtel de luxe. Donc il y a دخلتي لا باج دابا لي ستوري ديالي غادي تلقاني دايرين اون بروموسيون في لي ماتلا وفي لي سور ماتلا. دخلوا شوفي لا باج ديالهم شحال زوينه بزاف كاينين دي موديل الصيف ديال لي زور ولي تي دوريي ولي زور داكشي كيحمق. وهذا سي لو ميسلير ديال الشفيرات. داكوغ صافي انا ملي دابا بحال هكا ماكيهم كندير واحد الفويطات اباز دو كوطون اي دو بامبو وهما اللي كندير بهم ديماكيي بهم وعاد كنفرك وجهي كندير انايا كيعجبني هذاك ديال نوكس جادور pour laver le visage. Combien de temps pour les résultats des cils? Une semaine كيبدا يبان لك ولكن ما خاصكيش تحبسيه يعني بغيتي يبقى عندك داك لو ريزولتا زوين il faut continuer toujours. نعاود نقول لك بحال سنانك كتحكي سنانك طول لي سوار كدوزي السيروم ديال الشفيرات ريفيتالاش كتكتب هانتي ريفيتالاش LASH لا مارك سميتها ريفيتالاش نتوما فعاله للشفار ودوك الريحه اش نديرو فيها السي محمد دونك شوفوا soit vous avez univers paradiscount غتلقاو جو بونس شويه زايد باسكو اللي كيدخلوا للمغرب هو غلام 28 دونك في غلام 28 غادي تقدروا تاخذوا لا غام كامله بان بري ان بو بلوس جو بونس يكون ان بو بلوس انتريسون جو بونس نتوما شوفوا هنا شوفوا ليه
Oui, Nawal NG22, oui. Comment je peux avoir de gros seins sans esthétique? ما يمكنش. مي فريمون شوفوا قام واعره. وحده كانت قالت لي درت غوفيتالاج شي شهرين اختي ولا كنتي منتوفه اصلا في الاصل ديالك ما عندكمش الشفار. كاين اللي على باز منتوفين على باز ما عندهمش، امها ما عندها الشفار، با ما عنده الشفار، يعني التوزيع ديال الزريعه ديال الزغب هنا ما عندهاش. واخا تبقاي ديري غوفيتالاج حتى الشهر الجاي راه ما غاديش يقواو لك لان ما عندكش اصلا الزغبه، اصلا ما كايناش لو بولب، ما كاينش، نتي منتوفه فقبيلتكم منتوفين عادي هادشي كيوقع. اوكي دونك اما اللي عنده شفر عاديين وبغاهم يطوالوا ويكبروا ويعمروا غوفيتالاج اكسلون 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 اكسلون. ما عمرك غتكوني مرتاحه. شي وحدين كيدويو مع بعضياتهم. اي لو سيروم مافالا درتو الي بيان زوين، ولكن كنفضل عليه غوفيتالاج. مايا واش جايه لفلوريدا؟ جايه لفلوريدا ان شاء الله الا بغى سي ربي. وي داخله في بروغرام. سا رونفورس. وي زوين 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 بزاف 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 البنات. وريه لينا تاني هاو. اختي واخا نهضر معاك في الخاص اختي غتعاودي ليا شي مشكل ما فياش والله. fais scanner tous les produits car c'est blindé de silicone des produits merdiques. Je m'en fous الصراحه والله لا je m'en fous والله. je préfère ما يكونش فيهم des trucs merdiques. je préfère mais je préfère هذا ولا نعمر شفاري كل شهرين وبهذيك لاكوليت. je préfère ça que نعمر شفاري. وريلي بيرمانون ديالك جي بوكو ايمي. هاو سي بون صورتيهم. ماتريوشكا بوبيروس احسن مانيكور في المغرب. Est-ce que tu comptes toujours immigrer au Canada? Je ne sais plus. اوه بيبي ما دايرش الفلتر، ما كاين حتى شي فلتر. لبنى سي سي سكو جي دي سي سكو جي دي. هادشي ديال هاد الغوفيتالاج خاصك تبقاي ديري طول طافي عادي. كتشري واحد كل شهرين سان انفستيسمون وشفيرات كتفيق الصباح تلقاي شفارك زوينين. راه كاين حتى ديال الحجبان، راه كاين كيتباع حتى هو. مايا فا ايميغري ا باري اون لاتون ان شاء الله. واي نوت. سوزان يو اس اي. راه غادي ندير جوله فيها النشاط والشطيح والكوتشينغ والنوكات والحيحه كلشي. في اوروبا ارخص بزاف. 50 في المغرب كيدير 1000 درهم غويلي. داكشي علاش الناس ما كيزعموش عليه بزاف باسكو الغوفيتالاج غالي ولكن يستاهل. ما يجي معاك العيشه في اسبانيا الزهول هو كندا ماشي جوك. Il faut être motivé pour le mettre chaque jour. J'espère, tu es motivé pour te brosser les dents tous les soirs. J'espère tous les soirs et tous les matins. ياك سنانك كتحكيهم 2 fois par jour. J'imagine. اختي ملي تحكي سنانك في الليل دوزي لهم السيروم ديال الشفار. ما كايناش شي حاجه اخرى. Genève ما عندينا. Genève je n'ai rien pour le moment. Est-ce que tu mets un fond de teint sur l'écran total? كندير une bébé crème. Oui. دابا هادي اون سيمين كندير واحد كندير ان فون دو تان مي خفيف تري تري خفيف ديال ميا كوزميتيك زوين. سي با لا ميم شوز مي جافو فو سو موتيفي. بوركو سي با لا ميم شوز؟ كيف كتهلاي في سنانك غتهلاي في شفارك. كوم تو برون سوين دو طون سورير سنانك خاصهم يكونوا نقيين، حجبانك خاصهم يكونوا زوينين. Ça te prend, tu sais quoi, 10 secondes, 10 secondes, c'est rien.
من رجل نرجسه ببزريش بوراك وياه لي زامي. واش عندك ما يحل البنات اللي بغينا نضعفوا كل نهار؟ دابا عرفتكم ما متبعينيش كل نهار، يعني هذا اون بروف انكم ما كتفرجوش فيا كل نهار. tu préfères vivre à Casa Marrakech ou Tanger؟ bien sûr نختار مراكش. jamais de fond de teint sur un écran total ou plutôt une bébé crème ou une CC crème؟ عادي تاتي. وماشي لي فوسيل، انا ما دايراش لي فوسيل. وحده قالت لي كاين مارك دو فوسيل. ce n'est pas des fossiles, c'est juste le Revital اللي كندير كل نهار depuis quelque temps. ومن بعد كيف ما خدمتي ان بون ماسكارا غادي تعطيك هادشي اللي كتشوفي. Pourquoi tu n'habites pas Marrakech alors? Parce que j'ai des enfants. Ou parce que كنت في مراكش pendant 3 mois, j'ai beaucoup culpabilisé par rapport à mes enfants. وليت كنضرب الطريق بالليل باش لو لوندومان نكون معاهم وخطيبتي وزتاريتي. وبنتي الصغيره كانت باقا صغيره، elle avait 5 ans، دابا عندها 8 سنين. وكيبقى فيه الحال. كان كولبابيليزي الصراحه، حتى ملي كنسافر وكنطول كان جو كولبابيليز. سي تو افي نورمال، واخا كندير داكشي اللي بغيت، ولكن ما كنكونش مرتاحه فريمون. لا مارك بور لي سيل ريفيتالاش احسن ماركه في العالم لتغذيه سميت الشفار بالعربيه، المهم لتغذيه الشفار. اي سون او تي في دابا لا غروند عندها امتحان نهار الاثنين، راه في سيزيام، عندها الجهوي لاندي ماردي، دونك كتحفظ ساده عليها كتحفظ. والصغيوره عندها ساكوزين من جهه باها مدوزه الحيحه والنشاط هذيك ساكوزين. الرموش. شكرا. ورينا الماركه ناخذ ليها سكرين. Penses-tu qu'un homme peut changer en étant en instance de divorce? Il a quitté le domicile, mais il me jure qu'il va changer. Tu rêves. صوري اختي صوري. Tu rêves. tu rêves. والله تغضيعي الوقت. Tu vas perdre ton temps. Tu vas perdre ton temps. Ne le crois pas du tout. والله en instance de divorce وحقا غيتبدلها. كون كان فيه ما يتبدل كنت بدل على مراته اللي كان مجوج بها ويعيش معاها وسيغمون عنده معاها الدراري، غيتبدل على يدك انتي. ناري اختي شحال قلبكم زوين وحنين مسكين. نسيتي الرموش. والله نسيت كلمه الرموش، سمحوا لي. les gens ne changent pas, on ne change pas. البنات هذا غالي، غنقول لكم لا فيغيتي، هذا غالي ولكن يستاهل والديه. واعر اقسم بالله. راه ما مخلصيني، ما دايراش لهم الاشهار، ونورمالمون جو ne devrais pas le faire. يعني autant que business woman je ne fais pas de publicité هكاك pour une marque اللي خدامه ومرفحين. ولكن بغيتكم يكونوا شفاركم زوينين، تشهيت لكم شفيرات زوينين. ما بانش الاسم، ما غيبانش لك بلاتي نقلبوا لك هكا باش تصوريه بلاتي اختي. يلا صوري. ديروا يا غلام 28 يا اونيفر باراديس كونت باش تشريو من عندهم. شوفوا لو بري اللي ناقص فيهم وسيروا شريوه. يا اونيفر باراديس كونت يا غلام 28. ما بغيتيش تقول لنا وصفه ديال الغلد؟ اختي انا كنخشي في وجهها 3 ايام متتاليه كنتفرقع. جي عيشي معايا. سي سا لو نون اكزاكت غيفيتالاش كونتي. راه صور راه صافي حطيتها لهم. كيدير 1000 درهم. شوفوا البنات، دخلوا في هاد لي دو باج، دخلوا لونيفر باراديسكونت، اونيفر بارا ديسكونت، ومن بعد دخلوا لغلام 28 كيف كتسمعوها، وشوفوا لي طاريف اللي رخيص فيهم شريو من عنده. والماسكارا شوفوا هذا ديال ميا كوسميتيك، خذوا اللي خفيف
نعطيكم نصائح دابا لله. ميا كوسميتيك غادي تاخذوا الماسكارا، قول لها تعطيك اللي خفيف لان الاخر ثقيل بزاف. دونك غديري هذاك اللي خفيف. سينون فوزافي بوكو دوطخ مارك زوينين حتى هما. عندك بيتر دان ساكس، كاين انا كندير ديال استيرودر حتى هو زوين. جو في الصراحه لي مارك الواعرين كلهم زوينين، كله على قد تجيبو. يلا لي زامي خليوني اختي غير الوجه. ما فهمتش لو بري الماسكارا، عفاك ناري قهرتو. انا سيروا دخلوا شوفوا هاد لي دو باج، متقلقوش مني، ولكن حتى من قبل حنا كنهضروا على نفس الموضوع. بينيفيت حتى هما زوينين، بينيفيت الله عمرها دار. غير جي اختي عندي تغلاض بلي طريه لك والله لا. Que penses-tu d'un homme qui répond un jour après les messages؟ هذا كتسدي عليه، هذا كتبلوكيه et tu passes à autre chose. هذا tu es loin de faire partie des choses importantes اللي كيدير. شي دابا هادوك لا ليست عنده ديال الاشياء اللي خصو يديرها في النهار، انت ما فيهاش اصلا. ما عندكش الكرامه. اواه باقا كتسائلي، ما جاوبكش 24 ساعه. بعدا قولي لي فنان، شي حد مشهور ممساليش، عنده شي خدمه خطيره ما يقدرش يهز التليفون طول لا جورني. او لا، ياك ما مشهور، ما فنان، ما بروفيسور عظيم، ما خدام في شي حاجه د البوليس واعره ما يقدرش يجاوبك دغيا وما يقدرش يجاوبك 24 ساعه. اوكي، ما عندوش شي حاجه من هادشي اللي عديت لك. il fait partie des communs des mortels. لا اختي استيلي بلوكي والديه. هاي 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 انسان عادي جدا وما تجاوبش 24 ساعه. ماكش كدير مالك شكونك اللي ما تجاوبش الدري 24 ساعه كلها ما تجاوباش. ما دخلتي بلتي تفكرتيها، ما دخلتي خريتي تفكرتيها، ونقولوا كاع تفكرها في الطوالي ثانيه. المهم تفكرك، لا هادي لا هاديك. ما تفكرك هو في لاسونسور، ما تفكرك هو في الدروج، ما تفكرك هو كيشرب كاس الماء يخسر عليك. جو تو ريبون بلو تار، جو سوي تري اوكوبي. هادشي كلشي ما بانش ليه. il te dit qu'il travaille beaucoup. حبيبه ديالي قلت لك كيدخل الطواليت ياك. il n'est pas du tout intéressé par toi. خلي كرامتك عندك وكملي طريقك. او فهادشي كامل ما لقاش 10 ثواني و15 ثانيه باش يهضر معاك. يا سلام دوي حبيبه. ما لقاش 10 ثواني، 10 ثواني ما لقاهمش. 20 سكوند. هانتي نحسبوها دابا بلاتي، دابا نحسبوها بلاتي. ندخل عند راسي احنا غنحسبوها. سالو سافا تو فا بيان. سميتك انت يا كريم؟ بلاتي نعاودوها دابا نحسبوها. سالو كريمه سافا تو فا بيان؟ كريمه رانا مشغول بزاف بزاف بزاف، غتسمحي ليا اليوم ما نقدرش نجاوبك، ان شاء الله غدا نعيط لك. 8 ثواني. هاد الميساج فيه 8 ثواني. هاد ولد المجبده ما لقاش لك 8 ثواني باش يهضر معاك هكا وانت باقا كتسناي. ها واحد ليه وها واحد ليك الا بقيتي الا ما بلوكيتيهش. Je retrouve pas le révitalage sur Amazon, je le trouve où en France? Merci. شوفي في سيفورا، دخلي لسيفورا دابا. ديال نو ديال توتي ديال بلاتي شوفي سيفورا. اختي واش مجربه الكلاصاج د الفم؟ لا قريبا غادي نديرو وغنرد عليكم الخبر. ما كاينش في سيفورا. او اسكو بو لو تروفي دينا باري؟ واش كتحرش البنات على الاولاد؟ كنفيق الدريات ماشي كنحرشهم، كنوضح لهم شي حوايج اللي ما واضحينش عندهم انا كنوضح لهم. والله الا ولد المقرصه ولد المجبده. الماسكارا ديال ميا كوسميتيك انا عندي هذاك اللي ثقيل، ملي تمشي لعندهم قول لهم يعطيوك داك اللي خفيف.
Mon copain m'a trompé, il regrette, je sais pas quoi faire. هنشرح لك comment un homme trompe une femme. Dans le processus de la tromperie, Monsieur X, premièrement, trouve le temps de parler avec une autre femme, trouve le temps de lui envoyer des messages en cachette عليك, trouve le temps de la voir, et bien sûr كيكذب عليك ملي كيمشي يشوفها وكيفاش الخطة باش يمشي يشوفها il te ment. من بعد بيان سور مالا هي غد النهار الاول خاصو او موا واحد السيمانه ولا 10 ايام. بوندون تو سو طون لا كياخذ الوقت باش كيبقى يصيفط لها دي ميساج سامبا، كيبقى يصيفط لها دي تروك شو، كيصيفط لها تصاورو كتصيفط ليه تصاورها وهو سي طون ميك. وفي هادشي كامل هادشي مازال وفي هاد لو بروسيسوس ما فقش واحد الصباح قال نو جاريت سيت كونغي انا جي با انفي دو بيردر ما كوبين ولا ما فيونسي، ما طلعاتش مع هاد المعلومه ياك. ومن بعد كيزيد معاها اونكور بلوس وكيتلاقى بها وكيمشي عندها للدار وكيدخل مع باب الدار ومازال ما نعرفش الشيطان بارابور ا وكيدخل وكيحيد صباطو كيحيد سروالو، مازال ما تفكرش بان كي مهمه في حياته، وكيحيد تريكوه وكيبوسها ويعنقها ويبقى يقول هذيك الهضره هنا وكيعض لها ودنيها وكيعض لها هنا وكيزندها ومازال ما طلعتيش ليه، مازال قال ناري جو ريغريتي، مازال ما طلعتش معاه ناري جو ريغريتي. وكيحيد سليبو شوف اش بريزيرفاتيف لا سون بريزيرفاتيف ومازال ما تفكرش مازال ما تفكرش بان كي مهمه في حياته اي كيل فا ريغريتي اي كيل ريسك دو تو بيردر، ما تفكرهاش. وكيزيد مازال كيساليش باقي ستك شوفي تبارك الله واش الدري عنده في صحه جيده او لا. وفي داك لو بروسيسوس كامل وعجبو الحال وتنشوى وشوف من صحاب الكارو سالوك ما كارو عقل عليه وطلعت ليه النشوى المخ والمخيخ والبصله السيزائيه والعمود الفقري وعدم طيو وعجبو الحال والطرخه وقالها توي مانيفيك توي بال ومازال ما تفكركش ومازال ما قالش مع راسو il va regretter. وناض ودوش عندها، ما غاديش يدوش في الدار بيان سور، يدوش عندها يكب عليه غير الماء. ردوا البال الدريت اللي زعما كتشم صاحبه واش خانه ولا لا فيه ريحه ريحه الجيل دوش، راه ما كيدوشوش بالجيل دوش، كيكب عليهم غير الماء وكيخرجوا. باش نقول لكم ما كتبقاش فيها طراس ديال دوش في جهه اخرى. ما يسحب لك زعما ما يسون با شي ريحه ديال شي دار اخرى، كيكب غير الماء وكيخرج وكيمشي يضرب دوره اخرى حتى كتحس ليه عاد il regrette. قول والله حبيبه او مون كور او مون امور. بقى فيا مسكين، انتي بقى فيك ياك دابا تي حسيتي بقى فيك مسكين. باسكو ما عرفش كيفاش ني دوك صحاب جو سي با سكي ما بري، ما عرفتش elle m'a sauté dessus et je ne sais pas comment gérer, je sais pas, pardonne-moi, je sais pas ce qui m'est arrivé. En plus tu étais mal depuis un moment, tu m'as mal parlé dès que le jour, tu te rappelles, tu m'as fait. فهادشي كامل حتى حصل عاد il regrette. ها واحد ليه وها واحد ليك اللي رجعتي معاه ميزو كيساليو معايا جو نسي با سكي ما بري، ما عرفتش. كاين اللي كيبكي، كاين اللي كيبغي ينتحر، كيدير لك فيلم كبير، فيلم هي فين يبان شاروخان، فين يبان مورغان فريمان، فين يبان روبير دو نيرو، فين انتي كالحمارة tu le crois, tu penses qu'il regrette. Non ma chérie, mais non حبيبه، mais non. reste une zone de confort، هو عنده une zone de confort معاك. وضرب ساندويش، ضرب شي ساندويش الصوصات فيه الهريسه وكوكا والبصله والثومه على الله ديك اللي ضرب كي دايره، شي خانزه الرجلين، شي حامضه، شي مدسمه او شي قنبوله، شي توته. ممكن يكون ضرب دو كافيار، ما ضربش ساندويش ديال الصوصات فيه البصله والربيع وداك ناري. اما يكون ضرب شي وحده عيانه، عرفتي شكون نقارنوها بداك بوكاديوس اللي فيه فيه الروز، الخبز فيه الذره والروز وخيزو محكوك ومطيشه وقرعه محكوكه والطون والبصله ولاصوص ديال الثومه. تخيلي لي دريه دايره هكا وانتي كديريها مضاربه مع جنابك ومع النقا ومع طفار رجليك ومع
وهي كتلقايها لو كونترير ديالك، ديك هي اللي عجباتو. وفي داك لو بروسيسوس كامل ما ندمش، ما نعس الشيطان في شي حاجه من هادشي. حتى حاجه ما قال واش تراجم. نو نو، كمل جوسكو بو حتى لورغازم، مشى حتى لا فان دو لورغازم وكما عليه كارو. كوثر كتغوت. واو. واو. اما شوفي بيني وبينك، اما الا مشى مع شي قنبوله توته برقوقه دو كافيار، فهمتي، ولا نقدروا نقارنوها شختي نقول لك بهذاك شي فيلي مينيون صوصو بوافغ، ولا شي صوص فيها دي شامبينيون غابرين جايين من شي بلاد من وراء اعالي البحار، مجنين في واحد الغابه في السويد، شي بلا شي قنبوله. المهم بغا يبقى فيك الحال ما ترجعيش معاه، ولكن اومون كيبان لك زعما راه مطلع النيفو. انا كيسالي معاك بانه ضارب دريه كتقولي ما يمكنش. ناري حشومه عليك، جا الدغ البوكاديوس، انا جا الدغ البوكاديوس، انا غير عطيتك مقارنه، يا ربي تسمح لي. شي لونغوستا هي هذيك. الكافيار كاع ما تقبل عليه، وياه تو غيزون. الدريه كافيار، لا فام كافيار، انت فين غداها فيه؟ ما غداش ما. C'est des extensions de style que tu es trop belle. Je n'ai pas... ناري غتقوسوا لي على شفاري غدا نصبح من توفى. ماشي des extensions de cils, ce sont mes cils كنخدمهم depuis quelques mois tous les soirs. Le soin ديال ريفيتالاش لو سيروم، وخدمناهم اليوم في ميا كوسميتيك بالماسكارا الخفيف ماشي الثقيل. مايا امي قصير مي تخو غيش، عرفتو في كازا قصير وعنده موتور. قولي خرجي من رونتك، قولي لي واش هو اللي عنده الموتور، واحد الاغلي دافيدسون كنعرفو. حتى انت بغا يزيدك في الليسته. Plus une fille a des qualités, plus c'est difficile de trouver quelqu'un qui la valorise, bien sûr. واش اذا كان راجلك ودارها وسمحتي لي واش غيعاود يديرها؟ بيان سور غيعاود يديرها. علاش كتشكو؟ علاش كتبغي تقنعي راسك؟ علاش كتبغي تقنعي راسك بانك بانه ما غيعاودش يديرها؟ حبيبه غيعاود يديرها. الدراسات العليا في الكره الارضيه كامله برهنت ان الراجل الذي يخون مره يخون مرات عديده. واش بغيتي حتى تعيشي عاد تقتنعي وتضيعي الوقت وتضيعي الطاقه؟ كنجيك من الاخر كنقول لك راه غيعاودها، ما عاودش هذا العام غيعاود العام الجاي، صافي كوني سيغ. يلا خليني نمشي نوجد اش غناكل. تهلاو في راسكم. جيسبر انا خلاني حتى شريت ليه الكادو د الفريع، عزل راسو وفي الاخر خسر عليا، خايف من الزواج. عادي جدا، صافي كمديها في خاطرك، كمديها في قلبك، رخيصه بتعليمه. عمرك ما تبقاي تشري شي كادو شي ولد العاهره فلوسك خسرهم على راسك، ولا خسرهم على امك، ولا على شي حد عزيز عليك، ولا صدقيهم لشي دراري شي يتامى، وبلا تبقاي تطلعي البعره الجنس اللي ما يستاهلش. خايف من الزواج، متبقايش تضيعي الوقت قلبي، متبقايش تضيعي الوقت اون بونسون كو حكا توي تيلمو مانيفيك غادي تزوج بك، حكا غيبدل الراي ديالو. ما تضيعيش مع الوقت. اللي ما باغيكش مع الدوره ما عندك ما ديري به، اللي ما باغيكش كيف انت باغاه ما عندك ما ديري به. متبقوش تضيعوا الوقت لبعضياتكم. سيروا تهلاو في راسكم. جو فوز ام تري فور، ا تري فيت.